هكلمك النهارده عن جميع المحتويات المرفوضه في يوتيوب. كل اللي عليك بس اللي انت هتعمله دلوقتي انك هتركز معايا عشان تفهم الدنيا فيها ايه، عشان ما تكونش ان انت بتعمل حاجه غلط وتيجي بعد كده تقول الحقني، او تيجي تروح لاي منشئ محتوى تقول له الحقني انا القناه بتاعتي اترفضت في برنامج شركاء يوتيوب، او انا القناه بتاعتي اتوقف عليها الربح لاي سبب كان. وخلينا ندخل في الحاجه الاولانيه وهي المحتوى المعاد استخدامه. المحتوى المعاد استخدامه احنا اتكلمنا عليه كتير قبل كده، وعرفتكم حاجات كتيره جدا ممكن ان انت تكون بتعملها تؤدي الى ان انت تكون القناه بتاعتك ما تحققش ربح بسبب المحتوى المعاد استخدامه. والمحتوى المعاد استخدامه بكل بساطه هو اي حاجه مش ملك ليك، اي حاجه مش من تصويرك، واي حاجه مش من انشائك. انت مثلا اخدت فيديو مثلا من على النت، او انت اخدت فيديو من عند اي واحد منشئ محتوى، او انت اخدت مثلا فيديو من اي موقع إن كان وجيت رفعته على القناه بتاعتك. وخلينا اقول لك هو ده المحتوى المعاد استخدامه. لو انت الفيديو ده انت مش ضايف عليه قيمه جوهريه وقيمه تعليميه، ده بيعتبر ضمن المحتويات المعاده استخدامها. والمحتوى المعاد استخدامه لا يتم قبوله في برنامج شركاء اليوتيوب، لان خلينا عارفين حاجه، ان اليوتيوب عشان انت تبدا ان انت تحقق الربح من خلاله، او شرط من شروط الانضمام لبرنامج شركاء اليوتيوب ان انت المحتوى بتاعك يبقى محتوى اصلي ومحتوى حصري. يعني محتوى من تصويرك ومحتوى من انشائك. محتوى اصلي يعني المحتوى يكون بتاعك انت اللي ليك حقوق ملكيته. المحتوى الحصري المحتوى اللي انت تكون بتصوره بنفسك. هو ده المحتوى الاصلي والمحتوى الحصري. غير كده انت لا يتم قبولك تماما في برنامج شركاء اليوتيوب. فحاول ان انت تبعد عن المحتوى المعاد استخدامه خالص، وهسيب لك برضو فيديوهين في شاشه النهايه عشان تعرف برضو ايه اللي انت ممكن تكون بتعمله ممكن يؤدي الى المحتوى المعاد استخدامه، والى ان قناتك تترفض في برنامج شركاء اليوتيوب بسبب المحتوى المعاد استخدامه. وعلى فكره المحتوى المعاد استخدامه ما بيقتصرش فقط على الفيديوهات اللي انت ممكن تكون مستعيرها، لا ده بيقتصر كمان على الصوت. انت لو مستخدم اي صوت الصوت ده مش بتاعك او الصوت ده مش ملك ليك، برضو بيؤدي الى المحتوى المعاد استخدامه. الحاجه رقم 2، ودي الحاجه اللي انا لازم برضو ان انا اعرفها لكم، وهو المحتوى الصوري. المحتوى الصوري لا يتم قبوله في برنامج شركاء اليوتيوب، ولكن هنا استنى ثانيه واحده بقى. المحتوى الصوري مش كله بيتم قبوله في برنامج شركاء اليوتيوب، ومش كله ما بيتمش قبوله في برنامج شركاء اليوتيوب. يعني يا عم هشام الكلام ده، هو انت جاي في الفيديو ده تلخبطنا؟ لا انا مش جاي الخبطك اطلاقا. يعني المحتوى الصوري لو انت مثلا جمعت صور وجيت دخلت على برنامج المونتاج رحت راصص الصور دي كده كلها ورا بعضها كده، المحتوى ده لا يتم قبوله في برنامج شركاء اليوتيوب. انت لازم تضيف قيمه جوهريه وقيمه تعليميه على الصور دي. وما تقوليش اصل انا بسجل صوتي على الصور دي. ممكن اليوتيوب ما يعترفش ان الفيديو ده، او ما يعترفش ان الصور دي متضاف عليها قيمه من خلال الصوت بتاعك. فعشان كده انت لازم ان انت تكون عامل محتوى صوري يكون فيه قيمه اضافيه. طب ايه يا عم هشام القيمه الاضافيه اللي انا ممكن اعملها في محتوى الصوري؟ خليني اقول لك بس على حاجه. اليوتيوب دلوقتي ما بيقبلش المحتوى الصوري، لان اليوتيوب اصلا منصه فيديوهات. يعني بكل بساطه هو عايز الفيديو بتاعه يكون فيديو فيه حركه، فيديو فيه تصوير، حد مثلا بيروح وبيجي، الفيديو متحرك، كل الكلام ده. فان انت لما تروح تجمع له جميع الصور جنب بعضها وتيجي ترفع الفيديو حتى لو انت مسجل عليها صوتك، برضو ده لا يتم قبوله في برنامج شركاء اليوتيوب. طب ايه القيمه التعليميه او القيمه الجوهريه اللي انا ممكن ان انا اضيفها على المحتوى الصوري بحيث ان انا احقق منه ربح؟ انا هاجي اقول لك مثلا الصور اللي انت تكون بتحطها دي انا عايزك تعمل فيها حركه في المونتاج. يعني ايه حركه؟ يعني بكل بساطه تخلي مثلا الصوره بتعمل زوم ان، بتعمل زوم اوت، بتحس ان الصوره مثلا بتتهز، او تخلي الصوره تتهز في المونتاج. كده اليوتيوب بيفهم ان ده فيديو، ما بيفهمش ان ده صور او مجرد صور مترصصه جنب بعضها في المونتاج ومعموله عن طريق الفيديو. بالاضافه لكلامك اللي انت ممكن ان انت تضيفه، بالاضافه لتعديل بعض الصور دي، بالاضافه ان انت في حاجات انت ممكن تضيفها على الصور مثلا من خلال الكتابه. كل ده اليوتيوب بيعتبر ان هو قيمه اضافيه للمحتوى الصوري، وبيعترف او بيعرف بمعنى اصح ان ده فيديو مش مجرد صور. دي الحاجه رقم 2. تعال ندخل بقى على الحاجه رقم 3. والحاجه رقم 3 دي حرفيا كارثه، وبشوف قنوات كتيره جدا بتعملها خلال الفتره الاخيره، وهي محتوى الستوري. ايه محتوى الستوري ده يا عم هشام؟ يعني ناس بتيجي بتدخل مثلا على ستوري الانستجرام، تيجي بتدخل على ستوري الواتساب، تيجي بتدخل على اي ستوري ايا من كان، ستوري التليجرام مثلا، بتيجي تروح عامله مثلا تسجيل شاشه. بعد ما تعمل تسجيل الشاشه ده تاخد الفيديو تروح رافعه على قناتها على اليوتيوب. المحتوى ده لا يتم قبوله من خلال برنامج شركاء اليوتيوب، لان المحتوى ده بيندرج تحت ضمن المحتوى المعاد لاستخدامه. والمحتوى المعاد استخدامه لا يتم قبوله برنامج شركاء اليوتيوب، لان الستوري اللي انت بتصورها دي مش الستوري دي مش تبعك. الستوري دي انت مالكش اصلا اي علاقه بيها، مش ملك ليك، ملك لشخص تاني. فاليوتيوب بيعرف ان ده سكرين ريكورد، او بمعنى اصح تسجيل شاشه لاي ستوري، فبيعتبر ان هو محتوى معاد استخدامه. خصوصا ان انت لو ما عملتش قيمه اضافيه عليه بتبدا ان انت تاخد محتوى معاد استخدامه، ولا يتم تحقيق الربح من خلال المحتوى المعاد استخدامه. وممكن ان انت في حاله لو قناتك اتقبلت، ده لو، يعني انا بقول لو، وحط مليون خط تحت
تحت كلمه لو دي. لو قناتك اتقبلت ممكن ان هي بعد كده تخرج من برنامج شركاء اليوتيوب محتوى معاد استخدامه، وتضطر حرفيا ان انت ممكن تلغي كل الفيديوهات اللي عندك دي، ويبقى كده انت ما عملتش اي حاجه ومجهودك بتاع الايام اللي فاتت راح كله على الارض. فحاول ان انت تهتم بكل حاجه انا بقولها في الفيديو، لان الكلام ده مش هتلاقي كتير بيقوله لك، وكل الكلام ده مجرب على منشئين محتوى اخرين. الحاجه دلوقتي رقم 4 اللي عايزك برضو ان انت ما تعملهاش، ودي عايزكم برضو تركزوا في نقطه معينه فيها، هو المحتوى الجنسي. المحتوى الجنسي انا مش هفسره لان كلنا عارفين طبعا ايه هو المحتوى الجنسي، ولكن ده لا يتم قبوله ببرنامج طبعا شركاء اليوتيوب. وحاجه كمان، المحتويات اللي هي بتحض على الاثاره الجنسيه. الاثاره الجنسيه يعني ممكن المحتوى بتاعك ما يكونش جنسي ولا حاجه، بس ممكن يكون فيه بعض الاثاره الجنسيه، ممكن ساعتها لا يتم قبوله ببرنامج شركاء اليوتيوب، وحرفيا ممكن تاخد انذار بمخالفه ارشادات المنتدى. وممكن ان انت ما تاخدش انذار وبس، او ما يكتفيش ان هو يديك انذار وبس، لا ممكن يخرج لك اصلا القناه بره اليوتيوب اساسا، او بمعنى اصح يقفلها لك بسبب حاجه شبه كده. حاولوا ان انتوا تهتموا بالموضوع ده. ندخل دلوقتي على الحاجه رقم 5، وهي المعلومات المضلله. ايه يا عم هشام المعلومات المضلله؟ انا بقى دلوقتي هاجي اقول لك المعلومات المضلله ان انت مثلا ممكن تكون بتدي معلومات طبيه خاطئه. يعني انت دلوقتي انت ولا دكتور ولا ممرض ولا اي حاجه تماما، بس انت طالع بتدي معلومات طبيه خاطئه. المعلومات الطبيه دي انت مش جايبها من مصدر موثوق منه. المعلومات الطبيه دي انت طالع بتهبط فيها بمعنى اصح. يعني انت عايز تعمل نفسك ان انت فاهم بمعنى اصح، فطالع بتدي معلومات طبيه، والمعلومات الطبيه دي بتكون معلومات خاطئه. المعلومات الطبيه الخاطئه دي ممكن حرفيا ان هي تدي قناتك يا اما تحذير يا اما انذار، ولا يتم قبولها في برنامج شركاء اليوتيوب حتى لو قناتك ما اخدتش تحذير ولا اخدت انذار، وممكن من خلالها ان قناتك تتقفل من اليوتيوب. لكن طبعا لو انت في حاله ان انت طبيب او انت مثلا ممرض، فساعتها انت بتكون عارف المعلومات اللي انت بتقدمها وجايب المعلومات الطبيه دي من مصادر موثوقه، فساعتها انت بتبقى فاهم اللي انت بتتكلم فيه وفاهم اللي انت بتقدمه، فالموضوع طبيعي ومفيش فيه اي مشكله على الاطلاق. فحاول برضو ان انت تهتم بالموضوع ده. وعلى فكره عايزك برضو تاخد بالك من حاجه، ان انت ممكن ان انت تكون بتعمل وصفه، او مثلا انت ست بيت ومثلا بتعملي وصفه، الوصفه مثلا دي للبشره، او الوصفه دي مثلا للشعر، او الوصفه دي مثلا للجسم ايا من كان، وساعتها انت بتطلع او انت بتطلعي بتشرحي الوصفه دي، ساعتها الوصفه دي بتندرج تحت ضمن المعلومات الطبيه الخاطئه لو هي فعلا معلومات طبيه خاطئه. فبرضه خد بالك من الموضوع ده، لان اليوتيوب حرفيا مع الحاجات دي ما بيهزرش، خصوصا مع موضوع المعلومات الطبيه. ندخل على الحاجه اللي بعدها برضه، اللي هي بتندرج تحت ضمن المعلومات الخاطئه، وهي الاحداث الخاطئه. يعني ايه الاحداث الخاطئه؟ يعني مثلا انت جيت طلعت اتكلمت في فيديو عن حدث حاصل في البلد، وممكن ما يكونش الحدث ده حاصل اساسا، ممكن ما يكونش له اي اساس من الصحه وما يكونش اصلا موجود، فساعتها بتندرج تحت ضمن المعلومات المضلله. ممكن انت مثلا تقول دي الدوله الفلانيه فيها كذا، او في حدث حصل فيها بخصوص مثلا كذا، وما يكونش الحدث ده حصل من الاساس ولا له اي اساس من الصحه، بتندرج برضو تحت ضمن المعلومات المضلله في الاحداث الخاطئه. فما تطلعش تشرح حدث او تقول حدث، او مثلا تقول خبر والخبر ده يكون خبر مضلل، الخبر ده ما يكونش له اي اساس من الصحه. حاول ان انت تاخد بالك من الموضوع ده. خلصنا كده من المعلومات المضلله. ندخل على الحاجه اللي بعدها، وهي المحتوى المضلل والمخادع. المحتوى المضلل والمخادع انا برضو اتكلمت عليه قبل كده. المحتوى المضلل والمخادع اللي هو بكل بساطه الصوره المصغره بتاعه الفيديو بتاعك ما تكونش بتدل على المحتوى اللي جوه الفيديو، والعنوان بتاع الفيديو بتاعك ما يكونش برضو بيدل على المحتوى اللي جوه الفيديو. يعني بكل بساطه انا جيت مثلا عملت من فتره فيديو معين، الفيديو ده بيتكلم عن ايه، كتبت العنوان بتاعه عاجل انتهاء الربح من اليوتيوب الان على هذه القنوات. يعني بكل بساطه انا بتكلم في الفيديو من جوه عن بعض القنوات اللي هيقف عليها الربح دلوقتي، او بمعنى اصح اللي اليوتيوب بيركز عليها خلال الفتره اللي احنا فيها. فده كده المحتوى مربوط ببعضه، ونفس الكلام كان مكتوب على الصوره المصغره، فبرضه كده المحتوى كله مربوط ببعضه ومفيش فيه اي حاجه مضلله. ولكن مثلا انت ممكن تكون عامل صوره مصغره، مثالا ايا من كان المحتوى بتاعك ايه، انت ممكن مثلا او انت مثلا تكون القناه بتاعتك قناه طبخ، وانت تحطي مثلا صوره مصغره لاي حاجه ايا من كانت، ان انت مثلا قابلتي شخصيه مشهوره، او ان انت مثلا قابلت شخصيه مشهوره، وتدخل الفيديو من جوه تلاقي الفيديو بيتكلم عن محتوى طبخ، او تدخل الفيديو من جوه تلاقي ان الفيديو مثلا فلوجات والشخصيه المشهوره دي اصلا مش موجوده جوه الفيديو. فهو ده المحتوى المضلل والمخادع. كذلك برضو العنوان، حاول ان انت تربط الصوره المصغره بالعنوان بالمحتوى اللي جوه الفيديو عشان ما تاخدش محتوى
مضلل، لان المحتوى المضلل في الفتره الاخيره برضو اليوتيوب ما بيسميش عليه، ولكن في الفتره الاخيره بعد التحديثات وقال لك ان اي حاجه هنكتشفها مضلله هنقدر ان احنا ندخل الفيديو ده خاص على قناتك لغايه لما انت يتم مراجعته، او لما انت تعدل البيانات الوصفيه بتاعه الفيديو، او تعدل العنوان بتاع الفيديو او الصوره المصغره بتاعه الفيديو، وتبدا ان انت بعد كده تقدم الفيديو ده للمراجعه وهم يراجعوه، سواء بقى رفضوه او قبلوه دي حاجه بقى بترجع لهم ساعتها. ولكن المحتوى المضلل والمخادع مش بيقتصر فقط على العنوان، ولا بيقتصر كمان على الصوره المصغره بس، لا ده حتى البيانات الوصفيه بتاعه الفيديو، يعني الوصف بتاع الفيديو. انت مستخدم مثلا وصف، الوصف ده ما بيدلش على محتوى الفيديو، مستخدم هاشتاجات، الهاشتاجات دي ما بتدلش على محتوى الفيديو، ومستخدمها فقط بس الغرض ان انت تجيب مرات ظهور او لغرض ان انت تجيب عدد مشاهدات على الفيديو، فساعتها اليوتيوب بيعرف ان ده محتوى مضلل ومحتوى مخادع، وان انت كده بتخدع المشاهد بمعنى اصح. ندخل دلوقتي على الحاجه رقم 7 وهي المحتوى العنيف. انت مثلا ماشي في الشارع لقيت مثلا خناقه، انت رحت فاتح الفيديو او فاتح الكاميرا بتاعت تليفونك وقعدت ان انت تصور الخناقه دي، وبعد كده جيت رحت منزلها على اليوتيوب، ساعتها دي بتندرج تحت ضمن المحتوى العنيف، وده مخالف تماما لسياسه المنتدى او مخالف لارشادات المنتدى. يعني بمعنى اصح انت لو نزلت فيديو ده على قناتك ممكن ان هي قناتك ولا تاخد تحذير ولا تاخد انذار، ممكن ساعتها قناتك يتم قفلها تماما وتخرج اصلا بره يوتيوب، يعني اليوتيوب يقفل لك قناتك بسبب ان انت عملت حاجه شبه كده. فاي حاجه فيها عنف ايا من كانت، سواء مثلا خناقه، سواء مثلا اب بيعامل الطفل بتاعه بيعامله بطريقه مهينه، اي حد مثلا انت شفته صاحب بيتخانق مع صاحبه، الحاجات دي كلها بتندرج تحت ضمن المحتوى العنيف. فابعد تماما عن الموضوع ده وما تحاولش ان انت تجيب مشاهدات بسبب حاجه شبه كده، لان انت في الاول وفي الاخر انت اللي هتتضرر. ندخل دلوقتي على الحاجه رقم 8، والحاجه رقم 8 دي وهي التحديات شديده الخطوره. يعني ايه التحديات شديده الخطوره؟ هختصرها لك كده عشان انت تفهم الدنيا فيها ايه. ان انا مثلا ممكن اكون قاعد مع واحد صاحبي ده انا بعمل تحدي معين معاه، لكن التحدي ده من وجهه نظر اليوتيوب التحدي ده فيه شيء خطير، التحدي ده ممكن لو شافه طفل او شافه اي شخص ممكن ان هو يضره. هي دي التحديات شديده الخطوره، ابعد تماما عن الموضوع ده، لان دي برضه مخالفه من مخالفات ارشادات المنتدى، وممكن ان هي تعرض قناتك حرفيا ان هي تتقفل تماما او تخرج من برنامج شركاء اليوتيوب، او اليوتيوب يقفل لك قناتك تماما من على اليوتيوب بسبب حاجه شبه كده. بسبب حاجه شبه كده عادي جدا، ممكن انت من وجهه نظرك التحدي عادي او التحدي ما فيهوش حاجه، ولكن من وجهه نظر اليوتيوب ان التحدي ده خطير، التحدي ده ممكن يسبب لاي شخص تاني يتفرج عليه، ممكن ان هو يسبب له اذى من اي نوع. ندخل على الحاجه رقم 9. الحاجه رقم 9 دي عايزك برضو تركز معايا فيها، لان الموضوع ده مفيش فيه اي تفاهم، والموضوع ده برضو مرفوض تماما في يوتيوب، وما ينفعش ان هو اي حد يعمله على الاطلاق. ايه هو خطاب الكراهيه. يعني ايه خطاب الكراهيه؟ يعني بكل بساطه انت مثلا طالع بتعمل فيديو، انت مثلا بتنتقد ديانه معينه او بتوجه اساءه لديانه معينه، ده بيعتبر خطاب كراهيه، ده مخالف تماما لارشادات المنتدى بتاعت يوتيوب. انت مثلا طالع في فيديو، انت طالع بتوجه تهديد لحد معين، انت في شخص مثلا انت في ما بينك وما بينه مشكله، انت طلعت عملت فيديو على اليوتيوب، انت هددت الشخص ده او اتكلمت معاه بصيغه تهديديه، فساعتها برضو الموضوع ده بيندرج تحت ضمن مخالفات ارشادات المنتدى، والموضوع ده قناتك بتتقفل فيه مره واحده، مش مسموح اصلا ان انت ساعات تاخد انذار او تحذير. يعني شفت قنوات كتيره جدا حصل معاها الموضوع ده، بتعمل الموضوع ده والقنوات اتقفلت تماما من يوتيوب من غير اصلا ولا تاخد انذار ولا تاخد تحذير. فخد بالك من الموضوع ده، الموضوع ده مرفوض تماما وما تفكرش ان انت تعمله. الحاجه اللي بعد كده اللي بتندرج تحت ضمن خطاب الكراهيه وهي الاهانه. ان انت طلعت مثلا شتمت في واحد، شتمت مثلا في شخصيه مشهوره، انتقدت شخصيه مشهوره ولكن بكلام بذيء او كلام قليل الادب بمعنى اصح باللغه العاميه بتاعتنا كده، او بكلام ما ينفعش ان هو حد يسمعه، فساعتها دي بتعتبر اهانه للشخص ده. الاهانه برضو اليوتيوب بيعرفها، وساعتها برضو انت بتتعرض قناتك ان هي تتقفل او تتعرض ان انت تاخد انذار او تحذير بسبب حاجه شبه كده. فحتى حاول في كلامك في الفيديو ان انت ما يكونش كلامك فيه حاجه ممكن تكون ان هي بلس 18، لان الموضوع ده ممكن يعمل لك مشكله في قناتك ويسبب ان قناتك تتاذى بشكل كامل، وممكن حرفيا من فيديو يعني انت تكون قناتك كلها انت مش مستخدم فيها اي حاجه من دي، وانت متبع ارشادات المنتدى، وجيت في فيديو مثلا انت قلت فيه لفظ خارج او لفظ ما ينفعش ان هو يتقال، دي بتعتبر اهانه، حتى لو انت قلتها مش موجهه لشخص معين، ولكن دي بتعتبر اهانه للمشاهد، اهانه للي قاعد بيتفرج عليك، لان مش من الطبيعي تماما ان انت تطلع في فيديو تشتم، مش من الطبيعي ان المشاهد اللي بيتفرج عليك ودنه تسمع حاجه شبه كده. فدي بتعتبر اهانه، مش اهانه لاشخاص معينه ولكن اهانه للمشاهد حتى اللي بيتفرج عليك، حتى ولو كنت انا. الحاجه اللي بعد كده اللي بتتحط برضو تحت خطاب الكراهيه وهي التنمر. ان انت طلعت اتنمرت مثلا على واحد مثلا تخين، طلعت اتنمرت مثلا على واحد رفيع بس جسمه رفيع قوي، طلعت اتنمرت على حد او اتريقت على حد
حد، كل ده بيعتبر تنمر. التنمر بيندرج تحت ضمن خطاب الكراهيه، وخطاب الكراهيه برضه لا يتم قبوله في برنامج شركاء اليوتيوب. فحاول ان انت تبعد عن الحاجات دي، وحاول ان انت حتى ما تقولش الحاجات دي بمجرد الهزار، لان ساعتها ممكن يحصل لك مشكله في قناتك، لان اليوتيوب مش هيبقى عارف هل انت بتهزر او انت ما بتهزرش. دي حاجه مش بتاعتهم بقى، او هو مش هيبقى عارف حاجه شبه كده. وخليني برضه اقول لك على حاجه، ان الاي اي في الفتره الحاليه بعد ما دخل اليوتيوب، او الذكاء الاصطناعي بمعنى اصح، بعد ما دخل اليوتيوب الدنيا فيه اتغيرت تماما. انت قاعد دلوقتي بتتكلم في الفيديو، هو فاهم كل كلمه انت بتقولها ايه، وفاهم هو انت بتتكلم عن ايه. للدرجه دي يا عم هشام؟ والله اكتر كمان من الدرجه دي. والموضوع ده انا هعمل عنه فيديو قريب جدا بخصوص الكلمات المفتاحيه، بس مش هنتكلم فيه دلوقتي، هتكلم فيه بعد كده. ولكن دلوقتي انت قاعد في الفيديو، انت قاعد بتتكلم، فالاي اي هو فاهم كل كلمه انت بتقولها، وعلى اساسه بيقدر يحدد هل انت بتتكلم كلام مخالف ولا انت بتتكلم كلام عادي ممكن ان هو يعدي ومفيش فيه اي مشكله. فركز مع الموضوع ده عشان ما تعملش حاجه بمجرد الخطا وبعد كده تعود عليك انت بالسلب. الحاجه رقم 10 والاخيره، وهي المحتوى الذي ينتهك حقوق الطبع والنشر. بمعنى اصح، رحت عند اي قناه، جيت خدت منها فيديو زي الفيديو ما هو كده، خدته رحت رافعه على القناه بتاعتك، ده محتوى يعتبر مخالف لحقوق الطبع والنشر. لان انا كصاحب قناه، انت لو خدت الفيديو بتاعي انا ممكن ان انا ابلغ على قناتك، وممكن حرفيا ان انا اقفل لك قناتك وقتي، ما عنديش اي مشكله اطلاقا. واي واحد منشئ محتوى اليوتيوب بيديله الصلاحيه لحاجه شبه كده، لان بمعنى اصح انت ما ينفعش ان انت تربح على قفايا، او بمعنى اصح ما فيش اي واحد منشئ محتوى ينفع ان هو يربح على قفا غيره. اليوتيوب عشان يقول لك انت تبقى ضمن برنامج شركاء اليوتيوب، انا عايزك ان انت يبقى في مجهود منك، لان انت ما ينفعش ان انت تربح على مجهود الغير. لان مش منطقي تماما ان انا اكون مصور الفيديو وانا اكون تعبان في الفيديو، وانا اكون رافع الفيديو ومبهدلني تصوير ومونتاج وساحب من النت بتاعي وكل الكلام ده، وقاعد سهران عليه عشان اطلع لك فيديو كويس، وتيجي انت تروح واخده ورافعه على قناتك. فهو اليوتيوب اصلا بيسمح لمنشئ المحتوى ان هو يقدم بلاغ في اي قناه اخذت فيديو منه، وده بيندرج تحت ضمن حقوق الطبع والنشر. انت مثلا ما ينفعش ان انت تروح على مغني مشهور او على شخصيه مثلا مشهوره، او تيجي تروح على اي مثلا قناه بتقدم افلام او الكلام ده، تاخد برضو الافلام منها تروح منزلها على قناتك تقول عشان اجيب مشاهدات. لا، انت كده ما بتجيبش مشاهدات. انت بتجيب مشاهدات وكل حاجه، بس انت المشاهدات اللي انت جبتها دي كلها هتترمى في الارض بعد كده، لان القناه بتاعتك مش هتتقبل ضمن برنامج شركاء اليوتيوب. نفس الكلام برضو على الاغاني. ما تحاولش ان انت تدخل على اي مثلا اغنيه تحس ان الاغنيه دي جايبه مشاهدات، او الاغنيه دي حسيت ان انت ممكن ان انت تجيب منها مشاهدات، تيجي تروح واخد الاغنيه دي محملها على جهازك وبعد كده رافعها على القناه بتاعتك. ساعتها برضو دي بتتحط تحت حقوق الطبع والنشر، ولا يتم قبولها في برنامج شركاء اليوتيوب. انت لو بتصور فيديو، الفيديو ده مثلا الفيديو ده بتاعك، الفيديو ده ملك ليك، انت اللي مصوره وانت اللي بتتكلم فيه، ولكن مثلا الفيديو ده انت مصوره في الشارع وليكن، وفي مثلا اي عربيه معديه من جنبك، العربيه دي مشغله اغنيه، اي توك توك معدي من جنبك مشغل مثلا اغنيه، والاغنيه دي ظهرت في الفيديو وانت ما خدتش بالك منها في المونتاج، وقلت ايه يعني هي سنتين ولا ثلاثه وهتعدي. انت ممكن من خلال السنتين ولا الثلاثه دول ممكن حرفيا ان قناتك تتاذي من خلال سنتين او ثلاثه. عم هشام، من خلال سنتين او ثلاثه عادي جدا. اليوتيوب دلوقتي ما بيتفهمش في الموضوع ده. فحاول ان انت حتى لو انت بتصور في شارع وانت مش عايز مثلا ان انت تعمل على الفيديو فويس اوفر في المونتاج او الكلام ده، حاول ان انت تاخد بالك من الحاجات اللي بتحصل في الشارع. يعني اي اغنيه اشتغلت او اي صوت لقارئ معين في القران اشتغل جنبك في الشارع، حاول ان انت تقص الموضوع ده في المونتاج، عشان ممكن قناتك تتاذي بسبب حاجه شبه كده. اللهم بلغت اللهم فشل. وهي دي، مش هقول لك بقى النهارده ان دي كل حاجه او دي كل المحتويات المرفوضه في برنامج شركاء اليوتيوب، ولكن انا النهارده اديتك 10 امثله للحاجات الشائعه والحاجات الرائجه اللي لا يتم قبولها في برنامج شركاء اليوتيوب. والفيديو ده ان شاء الله باذن الله انا هعمل له منه جزء تاني، هنجمع برضه بعض المحتويات الغير مقبوله في برنامج شركاء اليوتيوب وهنتكلم عنها في فيديو جاي. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وارد عليك. لايك وشيرك وسبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.